خلية النحل بالسميد وحلاوة المولد. مقادير يا اولاد طيب اتفضلي. يلا، خلية النحل بحلاوة المولد، 3 كوبايات سميد، 1.5 كوباية دقيق كيك، بيضة، ربع كوباية زبدة، نص معلقة صغيرة فانيليا، 3 معالق كبار سكر، وبشر ليمونة، وكوباية لبن دافي، معلقة كبيرة خميرة فورية، وذرة ملح. والحشو بتاعي أي حلاوة مولد عندكم مش عايزينها افرموها في الكبة، هتبقى هي الحشوة بتاعتنا خلاص. وفي بقى بره، استنى لسه فيه، وفي بقى لدهان الوش بيضة هنخفقها بقهوة سريعة الذوبان 1/4 معلقة ومعلقة كبيرة مية، وعلشان أرش الوش بعد ما تطلع بنحط كوباية شربات متوسط، لا ماسك قوي ولا ناعم قوي.